سيداتي سادتي، غترحبوا بنا بوصول ولد مو. اهلا وسهلا، مرحبا. اش هاد الشي هذا؟ عاود عاود، ما قلتي سيداتي سادتي. سيداتي سادتي، مشاهدينا الكرام، لحظة وصول ولد مو. ميرسي. اهلا وسهلا. نحط la valise هنا. حطها تما. ميرسي. اش هاد ال look هذا؟ واش هاد؟ تبارك الله، ما شاء الله. السلام les عليكم. bottes. شكرا لكم على الاستقبال ديالكم بسلام وسلام على رسول الله. شكرا لكم جميعا. الى اين ان شاء الله؟ ممكن دير pause اخويا، بغيت نشرب شي حاجه. وعلى سلامة ولد مو. الله يحفظك. مرحبا. ان شاء الله فين ناوي تمشي؟ بارك فين؟ الله فيك وكنشكركم. قول لنا فين الوجهه ان شاء الله. على حسن الاستقبال ديالكم، تبارك الله ما شاء الله عليكم. اهلا وسهلا. وتبارك الله ما شاء الله عليكم. شد ال look هذا، واش هاد الحطه؟ تبارك الله. قال لك واحد المثل، واحد المثل. ماذا يقول؟ اللي ما قتلتيه تفقسو. فقصتي لي العديان. فقست لك العديان، العديان كلهم en général. طردقتي لهم المراره وداو لدمو. الحمد لله ولله الحمد. وقول لنا ان شاء الله فين ناوي تمشي وفين غادي تدوز هاد les دابا vacances. حاليا يلا نزلت ان شاء الله الرحمن الرحيم، راني معروض داير لي الكفته بالبيض، شي ناس ما نقولش سمياتهم. جوج الاكلات. جوج اكلات داير لي. مغليين فيك هادو. لحقاش تبارك صح. الله ما شاء الله. شوف ضربه بالتعليمه، ضربه بالتعليمه، بالالا ما يسقي بالليل. بالالا ما يسقي بالليل. بالالا ما يسقي بالليل. القوله الشهيره. شنو كيقول لك؟ كيقول لك المثل ضربوش كسبقوا بكا. انا نتعذب، انا نجيب الريحه، انا نجيب الصابون، انا نجيب الماء. عمرهم الحبيب ما كانوا يشربوا الماء ديال سيدي علي في القراعي ويحطوه في الطابله. انت راك عارفني على ما كنهضر. كانوا يحطوا دائما الغراف ديال الميكا، الغراف ديال الميكا في سيد الطابلة. الروبيني. سيد الروبيني. قلت لهم انا لا حشومه، الناس اللي classe كيحطوا القراعي ولاو يشربوا الماء ديال سيدي علي. ما نقولش لك حميميد البوله ديالو تبدلات الحمد لله. بفضل من؟ فضل ولد امو. فضلي انا. وكيقول لك انا تابع على ود ال tendance. الحمد لله اللي ما قتلتيش في قصات. لا باين فيك. الحياة تبدلات اللهم لك الحمد. تغيرتي. لا هذاك النهار جيت عند مشاي بقاو كيضحكوا عليا. يلا اش تقول لهم؟ مشايه انتقدوني عليها. وراه كتفقص فيهم تنظن بداك الشيء، كتبقى تبين أنا لهم هكا. ال pièces وشوف. انا من خلال المشي ديالي ملي كنكون غادي، ها انت كنمشي بالتوازن، كنمشي داير ندير ها. لاش ديك المشيه ديال الهجيشه تم غادي تديرها؟ لاش؟ la classe توازن الوقفه. وسمح لي على حيت وقفت لكم في الاستوديو ديالكم، سمح لي. معليش. المهم حنا الحمد لله كما كتشوف باش نجيب، واخا نبين la valise ديالي. جيب la valise. واخا الله يسهل عليك. موالفه الحبيب la valise كنجيب 10 وكنصيفط في الكار 8. بحال هادو باش كيكونوا عامرين. كنكسي عائله. علاش كنكسي عائله؟ تصور عطيت القراعي ديال الريحه وفي الاخر طمعوا لي ديك اللي في ال sac، كيقول لك ريحتك زوينه. المهم بالالا ما يسقي بالليل، انا جاي وجاي وجاي وموجد ان شاء الله. ال tendance غيتضرب بلا بيك انتيا. هي كاينه شي أنا ما مفاجاه؟ غنزلش عندها في الدار. تقدر تقول لنا هذه المفاجاه؟ ما غنزلش عندها في الدار. الحمد لله درت اصدقاء، درت clients، درت معاه الحمد لله، كيعرضوا عليا كلهم. وحده اللي كانت بغيت نمشي ناكل عندها الحولي في وادلاو، وادلاو. وادلاو. ساعة دارت projet بنت طحام وقلبات وجهها. ماشي حشومة، ماشي حشومة. يلا قول لي ماشي حشومه. هو شوف انت عاوتاني انا عصير. كنتفقس بحال هذا الشيء كيفقسني. لا، المهم ما حنا الحمد تفقسش. لله حنا جينا، كاين اللي غيستقبلونا، كاين الناس اللي غنمشيو عندهم الحمد لله اللي موجدين لينا. حيت انا من قلت لهم انا غنعتزل، شنو وقع؟ اش وقع؟ كلشي ناض كيسب فيا. ما بغاوكش تعتزل. الا اللي فناكه مسكينه اللي كانت غتحماق. علاش غتحماق؟ قالت لك لا ما يمكنش خويا يحيد من اليوتيوب. قلت لها صافي زيدي، حنا بيننا وبينك ما كانتش كتبكي عليا، كانت كتبكي على المحسنين وما تشجعش على الهضرة هادي. كانت كتقول الا مشى ليا خويا مشاو حتى دوك المحسنين. وهي شي طمع طاعون وصافي. شوية انا كنحس، شوف كنحس اللي كيبكي عليا من قلبه، كنحس بحال دابا هادي امهم انا ما بقيتش تايقها. إيه، ما غاديش تهبط لعندها؟ لا بغات تجي عندي لداري مرحبا. حكاني في البنانه، ني في البنانه كنت قلت له غادي ان شاء الله جي عندي مرحبا بك الحبيب. كنسمعني في واحد الفيديو كنقول لهم حتى واحد ما يجي لداري. ومنين هضرت انا وياه في التليفون قلت له واش كتجي، قال لي واش كتجاوي عليا، قلت له لا ماشي عليك الحبيب، اجي مرحبا بك انا في البنانه. كتعرفني في البنانه؟ الله يا ودي غني عن التعريف. غني عن التعريف، كذاب ونصاب وبوحاطي وداك الشيء كتعرفو. وضحام كنا غنجمعوا ليه الفلوس ومع كذاب. لا، سعاي كبير. سعاي كبير بزاف في البنانه. المهم ما عليناش هذاك التمونطي هادي. دابا انا جيت لبلادي، وشكرا لكم حيت استقبلتوني بسلامة وسلامة على مرحبا. رسول الله. مرحبا، غير قول للجمهور ان شاء الله فين كاين. الاستقبال ديالكم كان فيه واحد الاحساس، واحد الاحساس، واحد الاحساس، واحد الاحساس، واحد الاحساس رائع رائع. فرحان، كتحس براسك فرحان. ما فيش الطمع، ماشي بحال داك الاستقبال ديال الحليب والتمر وداو لك تقريبا علينا خويا تقريبا 3 المليون. حسنوا ليك. حسنوا ليا ماشي بالزيزوار، داو ليا la cire. لطيف. تحمل كلشي. تصور كنت كتدخل عندهم للدار كلشي كيبغي يبوس لك يدك. وراه كاين عمر. انا ما كنحسبش لي عندكم الصهد بزاف، جيت لابس حوايج بزاف. الجو عندنا الموت. عندكم الصهد. اللهم لك الحمد. La soirée عندكم مجهده ولا لا؟ Il fait chaud. Il fait chaud. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نمشي la plage. غتبحر. ان شاء الله. ما حنا هنا في فاس ما عندناش البحر. يعني غتمشي حنا عواد سبو. انا جامع الدعاوي شي بزاف. الساقية. عند شواد سبو مشيت. انا جامع الدعاوي بزاف. الا عند شواد سبو مشيت كلشي غينوض ليا. اللهم نمشي la piscine، نمشي la piscine. ودي معاك chambre à air. عندكم شي نمشي نشري شي كيتكراو. مول البنوات. كيتكراو. شي مول البنوات. شي مول البنوات وخذ. بغيت نمشي هذاك ال chambre ديال الكاميو. هذاك. الكاميو بغيت نعس فيه وندير نقتلهم نفقسهم. غتمشي تصور معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله. ان شاء الله تنصرف الاور ان شاء الله ندبر عليك. صافي ما تمونطيهاش هادي، ملي نصرف الاور ان شاء الله ندبر عليك. دوز تعشى معنا بيض ومطيشه. ان شاء الله جوج الاكلات. جوج الاكلات ان شاء الله الرحمن الرحيم ديالهم الحبيبة الغالية العزيزة. حنا الناس ديال تهلو، المطار، تهلو. اش نقول لك، ديك الناس من المطار شوف الشوا كي دايرة، معرضين ليا بالحليب والتمر في العشية معشيني بالمحمصه. اويلي بلا ميسكي بالليل عمرنا تعشينا بالمحمصه. هادو هما اللي عرفوا لك صحيح. هاديك قالت لي الحبيب الغالي جيتي ما علمتينيش وهي عارفاني جاي. قالت لك المحمصه البات خفيف بيت لي البات كل خفيف. ويطحن فيا الجوع ما كناكلش المحمصه وديرها كي الماسيك. اويلي بقيتي تحك فيها، بقيت تحك فيها. بقيت نحك فيها الحبيب ويلي. دابا الحمد لله حويجاتي في la valise، درت شي بيموات تا هما بالليل جاني الجوع داكشي، درت كلشي هنا الحمد لله. ان شاء الله bon voyage. ويلي الحبيب لا لا واه. لا، خصك تستمتع دابا، جيتي ما خصك نقولش تستمتع. الصباط عطا الريحة الحبيب. وتدخل الطواليت السريع ودوز عليه. حق الله كون نمشي عندها دابا هكا الا ما تشاركني بحالي في البنانه تقول لهم جاي عندي بصباطو خانز. فضحاتو حتى هو غادي لا، ريحته لا، كتعطعط. انا نضحكوا الاعزاء المحترمين، ما نقولش لكم الصباط ناشط. تحياتي لك نعيمه، تحياتي لك نجمه اطوال. تحياتي لك ام عدنان، تحياتي لك ميمابيل، فاطمة كنكملها، تحياتي ليك. شكون فكرني في السميات اللي كتعرفهم؟ وهادو كاع. فوداش. اييه. فوداش، حتى هي تحياتي ليها. تبلغ لها السلام. هي تحياتي ليها مسكينه. الله يكثر خيرهم. ودابا ان شاء الله الرحمن الرحيم راني جيت هو هذاك ان شاء الله الرحمن الرحيم. ودابا ان شاء الله الرحمن الرحيم معيط عليا العزيزة ديالي بيض ومطيشه تتعشى معانا. هذا هو ال programme اللي كاين. ايوا لا بغيتي راحه، حيت نهار اللي ما تنساش ليا ديال المحمصه كون قلتها يوتيوب كنت طلعت للطون. واش نقولها؟ انا هكا، انا هكا، انا هكا. شحال صورتي معايا الحبيب؟ وما تيسر 10 دقائق. وبارك عليا الحبيب، دير pause. هاي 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 على فم الناقه. نيف الناقة، الله يخليك. نيف الناقه، عفوا. السلام عليكم. اش هاد التحريفه دايرة ولا؟ الحمد لله. جاي خويا، جاي خويا. يا فرحانة تباني ناشطة. خويا ان شاء الله. قد العينين. ما بغيتش الشعب الحمد لله. بقيت ديتو ليها، ديتو الهيطوكيه. جبتيه صافي. لا الحمد لله جا غيتعشى عندنا داير لي بيض ومطيشه ان شاء الله الرحمن الرحيم. غيبات عندنا داكشي. جاي خويا للمطار ونستقبلو. حتى انا جي عندي خويا. ويلي ويلي ناوي عليه على نيه باينة. حاسديننا ويلي حاسديننا. قال لك ما يلا لا نزل عندك، ها هو نزل عندي دابا. شتي موتة المسمومه. يلا كتبان لي متحمسة ناشطة. وتمشي الحمد لله. مشيت للصالون صاوبت عينيا، ها تشوف عينيا. وياه. طحامني في عيش ما نقول للكوافور ضغطيه جبديه زعما قمقميه. بياش ما تجبد ليا فيه. قالت لي صاحبتي، قلت لها شنو؟ قالت لي مع الاسف نيفك. صعيب صعيب. صعيب. نيفي جعير، نيفي قمحه. نيفو قمحه. نيفي قمحه، نيفي طبز. المهم دابا درتي ليه جاي العراضه. جاي خويا، جاي خويا ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غادي ندير واحد الصينية ان شاء الله الرحمن الرحيم ديال التجميل، غنديرها ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا لكم وشكرا للمتابعين وشكرا للصحافة اللي استقبلتونا في باب المطار، لانني كنستقبل خويا العزيز. هانتوما كتشوفوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنشكركم كاملين كاملين، وان شاء الله غنديه ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نديه عند الميمه زهره ان شاء الله، نطلعوه القناة شوية. الهيطوكيه صافي محارب واقيلا غادي. لا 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 صافي، حيت بنادم اللي شتك ويديرك جفاف كيما بغاو، ينوضك وقت ما بغاو، تنعس. ويلي اش كدير لينا؟ ويلي ويلي ويلي. عندك تسجل هادي، عندك تسجل هادي، عندك تسجل هادي. لا ما تسجلهاش، لا ما تسجلهاش. اش كدير لكم؟ لا ان شاء الله صافي. لا دوزتي معايا 3 دقائق باك عليا خويا، ما تبقاش تقطع عليا. انا خصني نمشي. يلاه بدينا التسجيل. وبغيت نمشي نجيب نهز الباليزه. جيب الباليزه ونكملوا. لا ما لا خليني اخويا، ما تصورنيش ونهز الباليزه. بغيتي يقول لي بحال اللي كندير ديك النهار غير سيقت، داروا لي على التسياق شوها. ويلي واش انت بعقلك ولا ماشي بعقلك؟ الشيء ما تسجلش هذا الشيء. والحمد لله حنا خوت. بيض ومطيشه راه كيطيب الحمد لله. عطية الريحة، عطية الريحة. اللي بغى يموت يموت، اللي بغى يعيش يعيش، واللي بغى حرام وحده. دائما خويا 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 خويا. سيداتي سادتي، والان معنا اسطورة اليوتيوب امي زهراء. طول عمرك وليدي العزيز، كنت متشالك وليدي، ديما تجي عندي وتجيك ايام الزينة والايام البيضاء وليدي. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله وليدي. الصهد قتلنا، حال سخون، حال سخون امي زهراء. الحال سخون وليدي وما عندناش رياحه. سمعتيه راه جا، سمعتيه؟ شكون هو وليدي؟ ولد امو. ولد بنتي. ولد بنتك. ولدها في الكبر. ايه. جا للمغرب. جا. ولا جا يجي الخير بلادو هادي وليدي. واش انا نحوزو على بلادو؟ انا ما نحوزوش وليدي على بلادو. لا جا يجي الخير. كلام عمو ما يتحلى ليا. راس ماسو غادي يجي لعندك. ولا لا جا عندي وليدي يجي انا غادي عليه، يجي عامر ويرجع خاوي. ولكن وليدي ما نصور معاه حتى شي مقيطع. تقول التصوير واش باقي نصورها وليدي؟ علاش؟ صافي وليدي. لا وليدي انا نتصور ندير لبنادم خاطر وفي الاخر يمشي بدا يعايرني. لاش وليدي غادي نمشي انا؟ لاش نمشي انا؟ تسبيحي في يدي انا مودي ومصلي يا وليدي. راه سمعت نيف الناقة غادا تجيبو لعندك. ها الله وليدي اللي تجيب هو هذا الصهد هذا، هذيك راه خنافه تيحبسوا الاكسجين وليدي، ما نبقاوش نتباردوا. هذيك راه خنافه قدهم قداش، هذيك هي اللي ترشت العائله، هذيك هي اللي خلودت العائله، هذيك هي اللي كل ساعة الو الو الو، ها هو ها هي دايزه من هنا، الو هي جاية من هنا، الو حبيبي الو عزيزي. او ديك ترشت العائلة كاملة وليدي، هذيك قطعت لنا، هذيك كتشدي هدا بالكفته ضد فيا، تدي هدا بالكفته وال côtelette. ومنين ناضوا ليها الناس الاخرى، عرفتي شكون هي؟ وجه الكبده. ناضوا ليها الناس، جايبه ليا كفته bébé، جايبه ليا كفته bébé بحال طاحلين مع الميكا. سمعتها كتقول هاد. تتشعلي العافية على الكفتة وتشوفي عاد ما تيهبط الدخان، العافية شاعله. واللي ما بغى يفكرنا فيا مع الشو، هذه كفته ولا نادا ديال العافية دي؟ لا وليدي لا لا لا، تجيب نبناقه. ها الله ها الله وها الله، شديت شقاك عندك الا بينتي ليا مكافشك. شوف وليدي، اول دمو بغيتي تجي مرحبا بابا، نديرو لك سايكوك، نديرو داكشي كاع اللي عايشين به، ندوزو لك جغمة الماء، لكن لا تجيبش ليا في الناقة وليدي. سيري يعني في الناقة كيما ترشينا بهاد الصيف، انا بغيتو ننزل لك، عمرني ما عريت راسي تا عريتو قدامكم. سمحوا لي وليداتي، سيروا كمل وليدي، لا بغى يجي يجي، ولي في الناقة لا تجيباش لا تجيباش. هاي لا بابا مبقاش يهضر معاهم مع امو. لا محاج. ويلي. ما بقاش بغى يهبط عندها. غتحماق. ما غيتمشيش عندها. ولا غتحماق هذيك مضروبة هذيك الشا، غتحماق هذيك. انا شوف وليدي، انا ما كبير ودايا وجايبه في الزمان معفن عافاتش اداتو ليها. عقلها غيخرج. اجل يعني ما تسمى دير الكاريتو وتقول لك طلع لهذاك البوز ولا سميتو ديما tendance. اي انا قال لكم وليدي صافي وليدي الصدق هذيك طلع لي وليدي لا تزيدش. هاي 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 على ام المخلويضات. شتيهم تفرسكو. وصلتكم الخو. oui. لا يا امو معاه. هما عايشوا في اليوتيوب، انا عايش بالشمع الحمد لله. لا لا جا عندي. دابا يشوف شكون هو، سمعناه دابا قال القضية كل بيض ومطيشه. شنو ديك الخطايا وليدي دايرة لهم اللحم. دايرة لهم اللحم ودايره لهم بسطيله ونجري. ها هو دابا غادي البيض ومطيشه. ديك النهار نايضه هوك نقفز هاكا ديما موتي يا مسيميمه، تعرفت بيها هذه هي الاغنية. وفين هي موتي يا مسيميمه؟ موتوا هما. تحياتي لكم وليداتي. شوف. oui. كيقول لك واحد المثل اللي بدا دقتو على عام سما زربان. سما زربان. خدمتهم كي جاتك خدمتي. فرسكتيهم. كي جاتك خدمتي. ناضيه. العشوب. ما عليكش. الشمع. شي ما بقى يشوف شي. ما عليكش. مازال تشوف الهيطوكيه بوبواجم، مازال تشوفها كتاكل طراف الارض عا بلاتي. ايوا. السلام عليكم وليداتي، جاوني شي كليه الله يرضي عليكم.